السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مستا كيتشن. إذا كنتوا أول مرة تشوفوا القناة نقولكم اشتركوا في القناة، وإذا كنتوا من متابعين هذه القناة نقولكم مرحبا بكم في وصفة جديدة وفيديو جديد. وصفة اليوم راح تكون عبارة عن تحلية بالموز والكراميل، تجي روعة في البنة وتجي الشكل تاعها جد راقي ومناسبة للسهرة الرمضانية. تبعوا معايا الفيديو حتى التالي. نسحقوا هنايا مغرفة ونص تاع مايزينا، زوج مغارف كبار تاع الفلون. انا هنا فلون درت تاع البنان. نتوما اذا كان عندكم تاع الكراميل ديروا كراميل، انا بغيت ندير كراميل ما صبتش، درت تاع البنان. نخلطهم هنايا في كاسرونه في رحبه. من بعد راح نزيد عليهم نص لتر تاع حليب، نخلطهم بارد في بارد. من بعد نديهم للغاز حتى ينتحصلوا على كريمه خفيفه. هاد الكريمه ما غاديش القوام تاعها يجي ثقيل بزاف، يعني راح يقعد لنا هكا شويه خفيف. من بعد راح نخلو الكريمه تاعنا تبرد، نفرغوها كيما هكا في بول. انا درتها في تحديد باش تبرد لي بالخف، وندخلها للكونجيلاتور. ما نطيقش ندخلها نديرها في بول تاع الزداج ومن بعد ندخلها في الكونجيلاتور، تعرفوا تطرطق. على هذيك درتها في تحديد منها تبرد بالخف، ومنها ما يصرى لها والو في الكونجيلاتور. نخليها تبرد مليح. هنا بعد ما الكريمه تاعي كانت بردت غايه في الكونجيلاتور، نروح نزيد عليه هنا كريمه تاع بطوش، قشطه طازجه، القوام تاعها كثيف. الا ما بغيتش ديروا قشطه هذه ولا ما كانش عندكم، تنجموا تعوضوها بكوب تاع بودره الشونتي تاني كتجي مليح. نخلطهم هكا في رحبه في الباطر كما راكم تشوفوا. راح نشوف راح تلاحظوا بلي القوام تاعها راه يزيد يخفف والحجم تاعها يزيد يتضاعف. نحبسوا بالباطر بعد نخلطوها كيما هكا بالسباتول. شوفوا القوام تاعها كيفاش يجي خفيف. الكريمات تجي شابه بزاف وطريه وما تقهمش تاني. انا متحق ولا سكر لا والو، هي اصلا الكريمه تاعكم تجي ماشي حلوه بزاف، يعني مناسبه. المذاق تاعها ماشي مسكر، ماشي مسكر يعني بزاف، تجي شابه. من بعد نروح هنايا عندي البسكوي تاع الشيكولا. اللي ما عندكم شهاده تاع ماكاو تستعملوا اي ذوق، يعني اي بسكوي كان عندكم. قطعته هنا كيما راكم تشوفوا نصاص. وهنا عندي نسكافي، وجدتها. ثم تقدروا ديروها في قهوة طايبة. روحوا نغمسوا البسكويت تاعنا كيما راكم تشوفوا في القهوة. من بعد نديروه في ليفيرين، انا اختاريت هادو ليفيرين، نتوما اختاروا اي شكل كان عندكم ولا كنتو تفضلوه. من بعد نروحوا نديرو هكا طبقة من البسكوي هي الاولى في القاع، نشمخوها قاع هكا بالقهوة. من بعد نزيدو عليها تانيك طبقة من الكريمة. هذه التحلية ما تندموش عليها، تجي روعة. وانا فضلت نديرها في ليفيرين باش كل واحد ويدي التحلية تاعو. تنجمو نتوما ديروها في يعني كشغل كيكة، ديروها هكا في كاري كبير، ديروها في سيرسو وتخرج لكم تقطع لكم مربعات كبار. انا فضلت فيها نديرها في ليفيرين بما انه رانا في رمضان كل واحد ياكل تاعو. من بعد ما زدت عليها طبقة تاع كريمة، زيدو تاني طبقة تاع بسكوي وطبقة تاع كريمة حتى نكملو الطبقات تاعنا كامل. يعني راح نديرو 3 طبقات. نسقمو هنا الكريمة تاعنا مليح في الجوانب. انا هاد السباتول شويه كبيره، نتوما الا ما كانش عندكم سباتول صغير على دي تقدروا تسقموها غير بالمغرفه صغيره تاع قهوه. هذه اخر طبقه درتها تاع الكريمه. من بعد راح نزينوها من الفوق بالموز. هنا زدت لكم واحده اخرى تاني باش الطريقه تكون واضحه. كما قلت لكم طبقه كريمه وطبقه بسكوي حتى تكملوا كامل الطبقات. بعد هنا زدت عليهم البانان كما شفتوا قطعتها هكا دويرات. وهنا عندي سوبر كريم ولا ديكو جيل، كل واحد وكيفاش يقولوا. هذا تاع الكراميل، ذوق الكراميل يجي يشبه بزاف والذوق تاعه ماشي حلو بزاف. درته هكا طبقه هكا من الفوق ومسحتها فوق البنان، يجي يشبه بزاف ويعطيها شكل راقي.
نتوما الا كان عندكم صوص كراميل ولا كريم طوفيا تقدروا تستعملوها تاني، بصح هذاك شغل القوام تاعه خفيف وما يعذبكمش في الخدمه، يعني شغل يمشي لكم بالخف، يساعد في الخدمه هكا. نمشوها كامل على الوجه تاع التحليه تاعنا. ماذا بينا واحد في رمضان يكتر هادو التحليات، يبردوا على القلب، سورتو مور الفطور ولا حتى في وسط الفطور. انا صراحه مانيش نطيب الفلون كيما عوايدي، مداري نديرو الفلون وخطره خطره نديرو تحليه. بصح هذا العام درنا بزاف تحليات، وماما تاني دارت في لاشين تاعها لمست مستغنمية اخرى اللي ما يعرفهاش غادي يخليكم رابط تحت صندوق الوصف. عندها تانيك تحليه تاع رمضان شابين تاع عام اللي فات والسنه تانيك دارتهم. وهذه هي تحليه تاع نهار اليوم، نتمنى تكون نالت اعجابكم. كما تشوفوا هنا طبقات راهم باينين، وشكل تاعها كما قلت لكم يجي راقي، وتقدروا تانيك تقدموها للضيوف تاعكم وحتى في السهرة تاعكم تاع رمضان ولا في الصيف ان شاء الله لحينا ربي. هذه هي الوصفة تاعنا، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. واذا عجبكم فيديو ما تبخلوش عليا بجيم. تهلاو في روحكم، السلام عليكم.